السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل السلام. حبايبي اخواتي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة كده جايلكم فيديو جميل، فيديو كده الجو الجميل الأخضر. بس قبل ما أبدأ الفيديو لايك وشير وسبسكرايب للقناة لأول مرة يشوف قناتي على اليوتيوب، متنسيش يشترك معايا ويفعل الجرس على كلمة الكل عشان يوصلوا مني كل جديد. يا صباحكم فل وورد وياسمين، صباح الجو الأخضر الجميل، صباح الشمس الجميلة. بصوا صباح كده كله خضار، صباح كده جميل مشرق زي ما انتوا شايفين الجمال ده. النهارده كده قلت اعمل لكم جوله من ان انا خلاص همشي، قلت خلاص بقى ايه اروح اودع الغيط بقى والزرع والخضار قبل لما اروح. فرحنا بقى كده عملت لكم جوله كده لذيذه كده جميله. طبعا زي ما انتوا شايفين كده، شفتوا في الاول كنت بصور القمح تمام، وطبعا بقى في برسيم وفيه الشيح. بصوا الفيديو اللي انا عملت لكم امبارح من زهرة الشيح يا جماعة. بصوا الشيح عامل ازاي، ده الفيديو المشروب اللي انا عملته امبارح تمام. الشيح ده يعني اللي انا عملت منه المشروب امبارح زي ما وريتهولكوا كده. بصوا بقى هنا كنا بنجيبه. بصوا انا عايزه اقول لكم انا كنت دايره كده بنقي الواحده الكبيره كده من الغيط. بصوا شكله مغري وشكله بجد يا جماعه والله العظيم تحفه. يعني انا طول عمري متربيه وعارفه ان الشيح بيتزرع، بس ما كنتش اعرف يعني اول مره اشوفه كبير كده. انا كنت بلاقي واحده كبيره شويه بس مش بتكون كبيره كده. عارفين بصوا الجو، يعني عايزه اقول لكم شكله بجد تحفه، شكله جميل جدا. انا بصوا كنت دايره فضلت كتير كده. انا عايزه اقول لكم ايدي اتملت بصوا والله ايدي اتملت. وفي الاخر رحت حطيت بقى ايه مش عارفه يعني مكناش واخدين حاجه ناخد فيها، نسينا ناخد حاجه. كنت بحط في هدومي كده. هو اصلا ريحته حلوه، يعني الشيح ده ريحته جميله جدا. وزي ما قلت لكم في الفيديو امبارح ده مشروب مفيد جدا، واعشاب كده بتعمل منها العلاج جميل جدا تمام. طبعا اللي بيزرع الشيح واللي عارف الشيح هيكون عارفه، واديني وريت لكم شكله وهو مزروعه. هو كده لسه يعني كان مجموع من فتره ولسه هيعمل شيح تاني ويتجمع تمام. بصوا بوريهولكوا بقى كله هو. بصوا ده هو مزروع كده بس لسه ما كبرش يعني. بصوا كل ما الاقي واحده كده اروح اجيبها والله شكله يا جماعه تحفه بجد. انا يعني ما كنتش قادره اقاوم، كل ما الاقي واحده اروح اخدها، كل ما الاقي واحده اروح اخدها. بصوا كنتش باخده الصغير وكنت دايره اخد الكبير. بص شكلها جميل قوي يعني بجد شكلها تحفه. بس كده طبعا بقى هناخد الشيح، وبعد كده طبعا يعني خدنا ما شاء الله حاجات كتيره من الغيط. خدنا بقى ايه شيح، وخدنا خبيزه برضو هعمل لكم فيديو على الخبيزه وانا بطبخها. وخدنا خضره اللي هي كزبره بقى وشبت والحاجات دي من الغيط برضو عندنا امي زرعاها. خدنا شويه حاجات كده. طبعا خدت شويه خضار من الحاجات اللي انا هوريها لكم دلوقتي دي، خدتها معايا بقى وانا مروحه. بس فقلت بقى ايه اعمل لكم جوله جميله كده واودع الغيط قبل ما امشي. بصوا بقى ايه دايره زي ما انتم شايفين كده. كل شويه املى ايدي وافضيها مكنتش عارفه اصور حلو لان انا كنت بصور بايد وباخد الشيح بايد، فانا ما كنتش عارفين مش واخده راحتي حلو هو انا اصلا مش عارفه التصوير يا جماعه طلع كده ازاي، تصوير صغنن كده ازاي مش عارفه بصراحه. يعني كنت بصور عادي مش عارفه ليه التصوير طلع شكله كده مش فاهمه. بصوا دي النحله، بصوا النحله واقفه على الزهره ازاي يا جماعه. انا خفت اروح اخدها هشيتها كده بعيد وبعد كده رحت خدتها من على النحله واقفه على على الزهره بتاعه الشيح. بصوا يعني فضلت بقى دايره كده يعني اخد الشيح كده زي ما انتوا شايفين كده. قعدت خدت حبه كتار كده كلهم كبير كده جميل زي ما انتوا شايفين كده. بس كده اهو بصوا. مش هاخد شويه وخلاص، لا كل اللي الاقيها كبيره اروح اجيبها. بصوا كل اللي الاقيها كبيره اجي ماشيه واروح اجيبها ما سيبهاش ما سيبهاش في حالها. ده بقى القمح. طبعا احنا كده خلاص وريتكم الشيح. ده القمح بقى تمام. القمح طبعا لسه صغير مش لسه مش عامل السنابل بتاعته تمام. ده القمح هو لسه ما كبرش ولسه اخضر يعني تمام. هوريكم طبعا البرسيم وهوريكم الخبزه الجميله اللي انا جبتها. جميله شكلها اقسم بالله يا جماعه تحفه. يعني عايزه اقول لكم عندنا حتى المؤاخذه يعني البهايم مش بتاكلها، وراقده كتير كده في الغيط. يعني طالعه في القمح بطول القمح كده، وطالعه في البرسيم بطول البرسيم. شكلها جميل قوي. يعني انا بشوف الناس هنا عندي تبيعها، بيعملوها ربط كده وبيبيعوها. ما بتبقاش شكلها حلو كده، بتبقى شكلها عارفين اللي هو الغامق اللي مش حلو. دي خضره جميله جدا. ده البرسيم اهو
تمام. ده البرسيم اهو، بصوا هوريها لكم طالعه في كل حته، يعني انا كنت دايره كده انقي. بصوا بس دي صغيره، انا هوريكم بقى الكبير. يعني في كبير كده طالع بتقول البرسيم شكله حلو قوي، يعني تحس ان هو خاص كده طالع مش خبيز. انا مش عارفه هو ايه ده يا جماعه، ده طالع كده على، يعني كده طالع على حروف الغد، بس بصراحه انا مش عارفه هو ايه. حاجه كده عامله زي الخس، هو مش خس، هو حاجه كده غريبه، انا ما اعرفش اسمه ايه بصراحه. بصوا الخبزه عامله ازاي، ده كده اللي على حروف البرسيم بس، يعني انا ما خدتش ده، انا كنت بنقي الكبير، ده صغير شويه، كنت بنقي الاكبر من كده. بصوا يعني طلع كتير قوي بصراحه، شكلها حلو قوي. وده طبعا برسيم كبير اهو. كل حاجه ما شاء الله مزروعه. طبعا هوريكم بقى البصل مزروع، والثوم والحاجات دي كلها، والكزبره والشبت، وكل ده عندنا مزروع في الغيط. بصوا طلع قد ايه. يعني انا بشوف عندي حاجات هناك بتتباع، اقسم بالله يا جماعه احنا عندنا ما بيبقى لها اي لازمه، ما بتتباعش اصلا. عارفين اللي هي بتطلع في الزرع كده، مش بتتباع ولا اي حاجه خالص يعني. لكن عندنا في مصر الحاجات دي ما كل حاجه بتتباع يعني. احنا عندنا استل بيبقى رايق كده، ما حدش والله العظيم ما حدش بياخده خالص. الحاجات دي يعني بتترمي. والخبزه نفس الحكايه، والسلق حاجات كتير كده يعني. بصوا ده القمح برضه اهو. ودي الخبزه بقى، بصي يعني عايزه اقول لكم شكلها تحفه. بص عامله ازاي، خضره وجميله جدا. اخويا كان معانا فهو قال لي هنستنى ناخد الشويه دول حلوين، قال لي استنى اجيب لك الشويه دول. فهو كان بيقطع لنا كان بياخد لي الخبزه بقى، بيقطعها زي ما انتم شايفين كده اهو. وتبقى وشكلها كده، بص عامله ازاي، شكلها تحفه بجد. بصوا طالعه في البرسيم كده جميله. وكمان طالعه في القمح بقى زي ما قلت لكم، طالعه في كل حاجه. بص طويله كده وحلوه كده مرعرعه، تحس ان هي خاص كده. ليه التصوير عامل كده، انا مش فاهمه والله يا جماعه. اللي فاهم ان التصوير بيبقى كده من ايه يقول لي، لان انا مش عارفه هو عامل كده، لاول مره يحصل معايا كده على فكره. مش عارفه ايه السبب. بصوا انا بقى طبعا كنت في الغد كده ففي فجل طالع في القمح انا كنت باخده بقى. بصوا فجل طالع شكله حلو قوي، فانا لقيته كده فقلت انا هاخده، شكله حلو قوي. بس كده طبعا زي ما انتم شايفين بقى، طول ما احنا ماشيين هنا ده بصل لسه صغير طبعا، لسه مزروع هنا بصل وتوم بقى وكل حاجه. بصوا ده مش عارفه هو ده التوم ولا البصل، انا مش فاكره، بس تقريبا ده التوم. ده التوم. وفي بصل برضو مزروع، كل حاجة مزروعة هنا هتلاقوها، هوريها لكم هنا مزروعة. وعايزة اقول لكم النحل يا جماعة كان ملموم على الجرجير، عامل زهرة من فوق كده، والكزبرة. عايزة اقول لكم النحل كان ملموم على الزهرة بتاعتهم كتير قوي، يعني عايزة اقول لكم والله النحل كان ملموم كتير كده على الزهرة بتاعت الجرجير والكزبرة كده، كان موقف كتير قوي عليهم. بصوا دي كزبرة اهي، بصوا طالع برضو فيها خبيز اهي. كزبرة وشبت اهو. بصوا عاملين زهرة كده من فوق اهو، هو مش باين قوي لاني عارفين كانت الشمس ضاربة قوي في التصوير، كان اخر النهار بقى، فكانت الشمس تحس ان هي بصوا كانت ضاربة قوي، فانا ما كنتش عارفة ابينهولكوا حلو. بصوا الزهرة دي بقى، بصوا حتى تلاقوه ماشي بيطير النحل كده اهو. كان واقف عليه كتير قوي النحل، وخاصة الظهر يا جماعة بيبقى النحل واقف كتير قوي على الحاجات دي، بيبقى النحل واقف على الزهر ده كله. وهنا طبعا كنا بقى جبنا الشيح زي ما انتم شايفين اهو. كنت حاطاه في هدومي عشان ما كانش معانا حاجة. آه، ده الشيح اللي انا كنت دايره اقطفه ده. ودي الخبزه اللي احنا قطعناها اهي، بس شكلها عامل ازاي، بس طويله وجميله جدا، هوريها لكم برده من قريب شكلها عامل ازاي. وده القمر بقى، الزهره الجميله اللذيذه دي، تحس ان هي غريبه كده، تحس ان هي ورده، تحس ان عباد القمر عباد الشمس. بصوا يعني تلاقيها كده كل حاجه حلوه يعني. بصوا دي الخبزة اهي، بصوا شكلها عامل ازاي، بجد تحفة خالص. وصل لحد هنا يا حبايب في الفيديو، يا ريت يحط لايك كده للفيديو، كومنت حلو كده منكم عشان يشجعني. بصوا بقى انا وريتها لكم من قريب، بصوا شكلها عامل ازاي، تحسي ان هي كده حاجة كده طازة كده لذيذة جميلة خضرة. دي بقى الخضرة دي كزبرة وشبت، كانت امي طبعا قاعدة بتاخدها بتقطعها. بس عاملة ازاي، طبعا عملت لي ما شاء الله حبة كتير كده، خدتهم معايا وانا ماشية. بتبقى ريحتها كزبرة، ريحتها تحفة، وهي لسه مزروعة كده، وبتبقى جميلة اوي. بصوا انا بقربها لكم كده اهي، بصوا عاملة ازاي. دي الكزبرة، وطبعا برضو في شبت وفي فجل اهو. في توم وفي بصل وفي كل حاجة. طبعا اللي على الجسور بتاع القمح ده بتاع ده برضو كزبرة وحاجات كده مزروعة.
بس هنا كنا خلاص بقى تقريبا كانت امي خلاص خلصت بقى كانت بتحش الخضره خلصتها. تمام اهو، بص عملنا ما شاء الله حبه كتير كده خدناهم معانا اهو. وده كان الشيح بقى ودي الخبيزه، كنا خلاص بقى خدنا كل حاجه وهنروح بقى. بص ما شاء الله شكلها عامل ازاي، حاجه كده بقى طازه وطريه وجميله جدا. بس كده خلاص كده خدنا بقى ايه كل حاجه كنا بقى بنلمه. بصوا كانت امي بتحشه كده وانا باخده وانا باخده منها كده وبحطه على بعض. وده البصل لسه صغنن بقى زي ما انتوا شايفينه كده اهو، لسه ما كبرش اهو. شوف عامل ازاي. هنا كنا مروحين بقى خلاص، كنا خلاص بقى. بصوا كان المغرب، الشمس كانت بتمشي بقى. بصوا الشمس كانت ضعيفه قوي، كانت خلاص كده الشمس بتمشي. كنا مروحين كده يعني بين الغيط والبيت حته صغيره كده، مش يعني مش بعيده، حته صغيره بيننا وبين البيت، بين الغيط والبيت يعني. بصوا بقى اللي انا هوريه لكم ده انا مش عارفه هو ايه بصراحه. هو بيطلع على البحر كده على على الترعه بتاعه الميه، بس انا مش عارفه هو ايه بصراحه. عامل زي الخس كده، انا لو وريت لكم في اول فيديو. بص عامل ازاي، شكله غريب قوي. مش عارفه هو ده ايه بصراحه يعني. انا مش عارفه الحشائش دي اسمها ايه بصراحه، بتشوك كده شويه، فمش عارفه اسمها ايه. بس ده كان فيديو النهارده. تمام.